للإصلاح، نعم نعم للإصلاح، نعم نعم للإصلاح، نعم نعم للإصلاح. الإصلاح هذا خرم لنا، الإصلاح يقلب هالوطن جنة، الإصلاح هذا آخر أمل إلنا، الإصلاح يقلب هالوطن جنة. شعب سنة وشيعة نطالب بتشريعه، الوطن ما نبيعه وما نبتعد عنه. حط ايدك وياي ونأيد الفكرة، مشروع الإصلاح بين ننفع الفقرة، يتغير الحال لما نجي النصرة، بآخر أمال يحيي الوطن بأمره، الوطن بيعلق آماله، لازم نصبح رجاله. خلي كلنا ننادي من الجبل للوادي، والفخر لبلادي والفخر بس لنا. نعم نعم للإصلاح، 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 نعم نعم للإصلاح. مشروع الأيتام وحق المساكين، بكلمة أحرار بإله الحسين، منهاج الإصلاح صرخة محبين، كافي البلد ضاع شي رجعة بعدين. هالمشروع بحروفه وخان البلد ليعوفه، بس حكمة مضمونة رغم اللي يعادونه، لون الصلح لونه مثل الشمس جنة. البث الشبكي والتوزيع حيدر هاجر. حيدر هاجر. نعم للإصلاح، نعم نعم للإصلاح، نعم نعم للإصلاح، نعم نعم للإصلاح، نعم نعم للإصلاح. إصلاح الأحرار للذلة هيهاته، هذا الوطن سور تلقاها كلماته، ضد هاي الأفكار ما تهمنا صيحاته، القافلة تسير ونتركها صرخاته، لا يحكي بعراقيته يطعن بهل بيته، ما يبقى العراق شذاذ الآفاق، شدينا الانطاق واللي يوصل فنه.